السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو اليوم تتمة للفيديو اللي كنت عملت بعجينة واحدة نوعين من الحلوى، وهذا النوع الثاني لكن عاودت مقادير وطريقة العجينة حتى يكون الفيديو واضح. بالنسبة للناس اللي ما شافوش الفيديو النوع الأول نخلي لكم الرابط لتحت في صندوق الوصف. عملت 250 غرام من الزبدة ضروري تكون طرية. اذا نسيتوا باش تخرجوها من الثلاجه حطوها على حمام مائي وخليوها تطرى، النار تكون مطفيه عاد تستخدموها باش تندمج لكم بسرعه مع المكونات الاخرى. ضفت 3 كؤوس من السكر الناعم وخليوهم يتضربوا حتى اللي يولي هيدا الخليط فاتح. من بعد نضيفوه في البيض نضيفوه تدريجيا حبه تلو الاخرى حتى تدخل حبه، عاد نضيفوه الحبه الثانيه ونخليوه هيدا يتضرب على اقصى سرعه. زدت ملعقتين صغار من لافاني أو ملعقة كبيرة مملوءة جيدا من لافاني وقشور ليمونتين، كمية اللي عندنا بزيادة عملوا ليمونتين يكونوا متوسطين. والآن زدت الحبة الأخيرة من البيض ونتأكدوا من الجوانب، نعاود ندخلوهم هكذا مليح. هبطت مليح كامل الجوانب، نعاود نخليه هذا الخليط يزيد يتضرب شوية كما شفتوا تضاعف الحجم تاعو ولا الله يبارك بزياده. الان نبدا نضيف 200 مليلتر من الزيت ضيفوها هكذا كي الخيط كما اللي تكونوا تعملوا في المايونيز، ودربوها هيدا على اقصى سرعه. انني مسرعه في هذه المرحله الفيديو. غربلت كذلك الفارينه، عملت 970 غرام من الفارينه اللي غربلتها ونبدا نضيفها هيدا تدريجيا. 970 غرام من الفارينة جاسني هذاك هو، مع 15 غرام من الخميرة الكيميائية حتى هي نغربلها ونضيفها. إلا كنتو تعملوا هيدا بالبتران عملوا الكا، اما إلا عملتو بيديكم ما تعجنوهاش غير بلا سباتول وخلطوها حتى الاخير ولموها شويه بيديكم، لموا غير باطراف اصابعكم. المكونات غير اللي تخلطوا مع بعضهم بعض نحبسوا لي بتران، ما نعجنوهاش بزاف. ما قطعتش في هذا الفيديو، خليته كما اللي صورته خليته هيدا باش تشوفوا باللي ما عجنتهاش بزاف. العجينه لازم تكون طريه وما تتلاصقش في اليد. الا شفتوا بلي راه يخصها الفارينه وريت تلصق لكم في يديكم زيدوا شويه فارينه. النصف الاول من العجينه كنت عملتها هذا الشكل، والنصف الثاني زدت فيها ملعقتين من الكاكاو، راني ندخل فيها غير بالاطراف الاصابع ما نعجنوهاش بكف يدينا. وجبت هذا المول تاع السيليكون وراني نشكل فيه، راني نحاول نضغط على العجينه من تحت باش تاخذ الشكل تاع المول. نعمر كامل هيدا القوالب وندخلهم للفرن اللي يكون سخون ديجا على 180 درجه. نعملهم في صينيه واحده اخرى وندخلهم للفرن. النار شعلتها من الفوق ومن التحت على نار متوسطه، 180 درجه هي نار متوسطه. لما شفتهم بداو ينشفوا انا عاود نحيتهم من المول وعملتهم في صينيه اخرى، غير نشفوا شويه هيدا نحيتهم من المول تاع السيليكون وعملتهم في صينيه واحده اخرى وخليتهم يزيدوا يكملوا الطياب تاعهم باش نسرع العمليه الطهو تاعهم، لانه كان نخليهم في المول تاع السيليكون يبطاو عليا وانا عندي مول واحد من هذا. هكذا نحيتهم كامل وعملتهم في صينيه مفرشه بورق الطاي ونعاود ندخلهم للفرن يزيدوا حوالي ربع ساعة ياخدوا هيدا لون ذهبي وعاود خرجتهم. ذوبت 100 غرام من الشوكولا حطيتها في كاس على كاسرونه فيها ماء كان يغلي، عاود رديتها على النار غير عاود يبروني يبدا يغلي، نحيها من على النار ونبدا نحرك فيها. رشيت شويه تاع سكر كلاص على الكاطو هذا اختياري. على الشوكولا زدت ملعقه صغيره من الزبده وملعقتين من الحليب ونقعد هيدا نحرك فيها. في الاول تبدا تبان لكم باللي فسدت، لكن غير زيدوا حركوا دوك تعاود تولي رطبه. ونعمل في الوسط تاع الحلوى قليل من الشوكولا، ممكن تعملوا الشوكولا وتعملوا مربى او شوكولا بيضاء اللي كان متوفر عندكم، او تخليوهم هيدا هذا الشيء اختياري وعلى حسب اللي يكون عندكم متوفر في البيت. هذه كانت وصفة اليوم، تجي روعة جدو في الفم. الأطفال يحبوا هذه الحلويات ممكن ياخدوها للمدرسة الكوتي قهوة العصر. إذا
إذا عجبكم الفيديو اعملوا لايك واشتراك وفعلوا الجرس بجانب الاشتراك ليصلكم كل جديد. ما تنسوش تخليوا لي تعليق كما ولفتوني، لان هذا الشيء يفرحني ويدعمني. الى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم. شكرا لمشاهدتكم الفيديو.